الله الرحمن الرحيم. النهارده في سلسلة سؤال وجواب كان جالي سؤال من أحد المرضى عن استسقاء الرئة. طبعا استسقاء الرئة هو احتقان شديد في الرئة، بيحصل إن السوائل تبتدي تسيب الأوردة المحيطة بالرئة وتخش في الحويصلات الهوائية، ويبقى في احتقان شديد في الرئة، ويبتدي المريض يبقى عنده ضيق في النفس شديد وكحة شديدة، ويبتدي يشتكي كمان ان في دم يبتدي يظهر او السعال يبقى مصحوب بالدماء. من اشهر اسباب استسقاء الرئة او الاحتقان الشديد للرئة هو ضيق الصمام المترالي، حالات الضعف الشديد لعضلة القلب، ارتجاع الصمام الاورطي، برضو النوبة القلبية الحادة اللي بتؤدي إلى ضعف شديد في عضلة القلب ممكن تؤدي إلى استسقاء الرئة. طب إيه اللي بيحصل بالظبط؟ إحنا عارفين إن الرئة أو الحويصلات الهوائية بتاعت الرئة محاطة ببعض الأوردة الرئوية. الأوردة دي بتحتقن نتيجة لضعف عضلة القلب أو ضيق الصمام المترالي، ويبتدي الدم اللي جوه مع بعض السوائل يسيبوا الأوردة دي ويتجهوا إلى الحويصلات الهوائية، فيبتدي المريض جزء من الحويصلات الهوائية اللي المفروض تبقى مليانة بالهواء تماما يبقى فيها سوائل، والسوائل تتراكم فيها، ويبتدي المريض يبقى عنده ضيق في النفس وكحة شديدة مصحوبة بالسعال. يبقى ايه هي أعراض استسقاء الرئة؟ هو ضيق شديد في التنفس، العين يبقى حاسس ان هو مش مظبوط، قلقان، في أرق، في بلغم مصحوب بالدماء، طبعا يبقى العيان عرقان وحاسس ان هو شاحب او حاسس ان هو مسحوب. ازاي بنشخص؟ طبعا التشخيص بتاع البلمونري ايديما او استسقاء الرئه بيبقى كلينيكي، بيبان العيان نفسه تعبان، بنحط السماعه على صدر العيان نلاقي الصدر عامل صوت بقلله كده، ده نتيجه لان الميه موجوده في الحويصلات الهوائيه. الاشعه الصدر بتبين ان في احتقان في الرئه بيبقى واضح، وبرضه لو عملنا ايكو للعيان او موجات صوتيه ممكن نلاقي ضعف شديد في عضله القلب او ضيق شديد في الصمام المترالي. طب ازاي بنعالج مرضى استسقاء الرئه؟ طبعا استسقاء الرئه من الحالات الطارئه، والمريض لازم يتحجز في المستشفى. عاده المريض بندخله الرعايه المركزه، لازم ياخد جرعات كبيره من الادويه المدره للبول عشان ننشف الرئه او ننزل كميه كبيره من الميه والسوائل من الرئه. برضو بنشوف لو في ضعف في عضلة القلب ممكن نبتدي ندي أدوية تنشط عضلة القلب. برضو لو في ضيق في الصمام المترالي بعد تحسن الحالة بننصح المريض ان هو يعمل عملية لتبديل الصمام المترالي. استسقاء الرئة من الحالات الخطيرة واللي لازم العلاج بتاعها يكون فوري، والمريض لازم يتنقل للمستشفى في أسرع وقت ممكن. ده كان كده إجابة بسيطة عن هذا السؤال. شكرا جزيلا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.